زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبطة بتقول وك وك وك. عارف الواد اللي اسمه عادل جد دكتور وعمل له ايه؟ لقى رجله كانوا زي الفتلة، بص شوية جوه عينيه، راح مديله حقنة كبيرة. عارف اداله الحقنة ليه؟ ما بيشربش اللبن الصبح وكل اصحابه ضحكوا عليه، وهو من يومها شرب وبيكبر واتربى له عضل في ايديه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبطة بتقول وك وك وك. واحمد برضو ايده مربوطة ومامته عارف ليه مخصماه، كان بيحب تملي يلعب بالكبريت ويشيله معاه، وفي يوم جاب كام عود ولعهم، واخته بوسي كانت شايفاه، راحت النار ملهلبة ايده لسه ايديه الاتنين وجعاه، وهو من يومها لا بيتعفرت ولا بيشيل كبريت وياه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبطة بتقول وك وك وك. وسعاد قبلها زعلت منها خالص خالص من شهرين، ما بتحفظش الدرس وتكذب وكمان ضاع منها كتابين، وبتتشاقى جوه الفصل وكان ترتيبها 20. لما ذاكرت وبقت حلوة قبل خدتها مع الشاطرين، جت شهادتها آخر مرة وكانت الأولى من 30. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها والزوبطة بتقول وك وك وك.